did you kill Honey and Barry Sherman? لما بتبذل الشرطة قصارى جهودها في عملية البحث عن الجاني في جريمة ما وما يتوصلوا للفاعل لظروف خارجة عن إرادتهم نظراً لقلة الأدلة أو فقدان الشهود، فهذا شيء ممكن نتقبله. لكن لما الشرطة هي بحد ذاتها تتغافل عن الأدلة الموجودة بمسرح الجريمة وفوراً بفترة قصيرة بيعتبروا القضية جريمة قتل وانتحار، فهذا الشيء لا يقبله عقل، وخاصة إذا كنا عم نحكي عن قضية مقتل اسمين معروفين في كندا، باري وهوني شيرمان. ألين ستيرن سمسارة عقارية معروفة ومشهورة، وبتاريخ 15 ديسمبر 2017 يلي كان يوم الجمعة كان ألين عندها شغل هي وسمسار صيني تاني وعم يفرجوا عملاء صينيين قصر قيمته أكثر من 7 مليون دولار. القصر كان خيالي بكل معنى الكلمة، تصميماته عصرية، موقعه كمان موقع ممتاز ومبني على مساحة 12,000 قدم. القصر نفسه كان 3 أدوار، كل دور لوحده مساحته 4000 قدم، وهالقصر بيحتوي 5 غرف و9 حمامات وملعب للتنس وساونا وكراج تحت البيت وحمامات سباحة داخلية ومطبخ خارجي بالهواء الطلق. واللي بيميز هذا القصر هو موقعه الجبار في أحلى وأغلى وأرقى مناطق تورنتو كندا. هالمنطقة هي اللي بيسكنها فقط الأرستقراطيين، الناس اللي بيكونوا ممكن أطباء أو لهم منصب بالدولة. حتى القصر نفسه بيسكنوا شخصين معروفين ومشهورين في كندا، باري وهوني شيرمان. عائلتهم واحدة من أغنى العائلات بكندا، ومو بس هيك، باري احتل المركز 12 من ناحية الأسر الغنية في كندا. صافي ثروته كانت بسنة 2017 بتبلغ 4.7 مليار دولار، وسر ثروتهم كانت لأنه بيمتلكوا أكبر شركة أدوية في كندا. وهلأ بتبتدي السمسارة العقارية تعمل جولة مع عملائها لحتى يشوفوا هالقصر الخيالي، وبتدخل السمسارة العقارية مع العملاء يلي معاها بعد ما بتفتح لهم باب القصر مدبرة المنزل. بيفوتوا على القصر غرفة غرفة لحتى يتفرجوا على كل أرجائه، بيضلوا ماشيين لحد ما بيوصلوا لغرفة كانت السمسارة العقارية هي بحد ذاتها حابة إنه العملاء يلي كانوا معاها ما يركزوا بهي الغرفة، لأنه كان باري ومرته هوني حاطين فيها منحوتين خشبيات شكلهم أو خلينا نقول حجمهم نفس حجم البشر، وكان شكلهم منفر. فكانت خايفة السمسارة العقارية إنه منظرهم هالمنحوتين هدول يخلي العملاء يلي معها يغيروا رأيهم بشراء القصر، فكانت بدها تمرق هيك مثل ما بيقولوا مرور الكرام بهالغرفة هي ويكملوا جولتهم بباقي القصر. لكن هي قبل ما تكمل مشيها وتترك هالغرفة هي لاحظت إنه الشباك اللي فيها كان مفتوح فتحة هيك بسيطة، لكن هي ما عطت أهمية لأنه قالت إنه ممكن يكون هالشباك هذا مفتوح من شان التهوية. وبتاخد السمسارة العملاء يلي معها من شان ينزلوا للطابق السفلي، والطابق السفلي فيه 2 من السلالم بيوصلوا له، سلم متعرج وفي واحد سلم تاني رئيسي. وبتستخدم السمسارة هي والعملاء السلم الرئيسي وبيدخلوا على الغرفة المعيشة وبعدين غرفة مجاورة وبعدها الكراج. وهون بتلاحظ السمسارة العقارية إنه مرمي بالكراج مجموعة من الأوراق، وكمان موجود هاتف بلاك بيري هو هذا الهاتف تبع باري، وكمان بتلاقي قفازات جلدية. فبتسرع السمسارة العقارية لحتى تلمهم قبل ما يشوفوهن العملاء يلي معاها، فلمت الأوراق وأخذت كمان الهاتف والقفازات الجلدية، وهي كانت مستغربة إنه كيف باري بيترك على الأرض الأوراق وقفازاته الجلدية وهاتفه يلي بيستخدمه يلي هو من موديل بلاك بيري. وبتحط السمسارة العقارية الأغراض اللي لقيتهم على طاولة، وبعدين بتفتح الباب وبتدخل للمكان يلي بيوصلها للكراج الثاني وحمامات السباحة وحمامات البخار، وبتضغط السمسارة العقارية على الزر يلي بيفتح للباب يلي بيوصلها لحمام السباحة. وبتلاحظ السمسارة العقارية إنه الدنيا عتمة وما في أي ضوء سوى الأضوية اللي لونها أزرق يلي بتكون موجودة بأسفل حمام السباحة، يعني تحت
تحت المي مباشرة. وهون بنوصل لأهم منطقة بكل القصر. هون في حمامين سباحة وحواليهم محاطين بدرابزين، وهالدرابزين هات مو للحماية إنما لحتى حدا يستند عليهم. وبصراحة السمسرة العقارية والعملاء اللي معها ما كانوا عاطين أهمية إنه يشوفوا هالمنطقة هي كلها، منشان هيك ما شغلت النور بهالمنطقة. لكن السمسار الصيني اللي كان معاها فجأة لاحظ شيء على طرف حمام السباحة، فسألها إنه شو في هنيك، شو هادي اللي هنيك موجود. فهون لما طلعت السمسرة العقارية لاحظت وجود باري وزوجته هوني شيرمان. الاثنين كانوا جالسين وثابتين على الأرض وراسهم مربوط بشي. السمسرة العقارية ما لا فهمانة وما لا دريانة هي شو عم تشوف، لأنه مثل ما قلت لكم الدنيا عتمة. فبلحظة قال السمسار الصيني يلي معاها، قال أكيد هدول مثل القطعتين الخشبيات اللي شفناهم فوق بغرفة النوم. فهون السمسرة العقارية اقتنعت بكلامه وقالت له يمكن عندك حق، خلينا نطلع من هالمكان هاد. اعتقدت السمسارة العقارية إنه اللي شافته هو باري وزوجته هوني كانوا عم يمارسوا اليوغا، لكن هي كان عندها شك إنه اللي بيمارس اليوغا ما بيبقى جسمه ثابت لهالدرجة هي. فكان كل همها إنه تنهي جولتها مع العملاء الموجودين معها، تنهي هالجولة هي داخل القصر، وبعدين ينصرفوا هالعملاء، وبعدين تتوجه لحدا من الناس اللي عم تشتغل داخل القصر وتطلب منه ينزل لحمام السباحة ويشوف شو عم يصير تحت. ولما بينزلوا لتحت ما بيلاقوا باري وزوجته عم يعملوا يوغا، كان باري وزوجته ميتين جنب بعضهم وراسهم مربوط بحزام جلدي حوالين السياج تبع حمام السباحة، ووضعية جسمهم مثل وضعية المنحوتين الخشبيات يلي كانوا موجودين بغرفة نومهم ويلي كان باري وزوجته هوني يحبوهن كتير. أنا شام مهنا وهي قناتي، واللي شاف الفيديو يحط لايك، واللي ما اشترك يشترك، وخلينا هلأ نكمل بالقضية. وبتمنى انكم تحطوا ضمن التعليقات آراءكم. قضية اليوم تثير تساؤلات كتير ومحيرة الناس بالمجتمع الكندي ومحيرة المحققين. وقبل ما أكمل القضية بدي منكم تركزوا بكل شخصية من الشخصيات يلي أنا رح أحكي عنها ضمن سياق الحديث. وكمان بدي أقولكم إنه هالعائلة هي عائلة باري وزوجته عائلة خلينا نقول محاطة بالأعداء، يعني كل شخص من الناس اللي حواليهم ممكن يكون مشتبه فيه بجريمة القتل. وهذا لأنهم عائلة ثرية بيمتلكوا مليارات الدولارات، ولأنه عندهم شركة أدوية تعد من أكبر شركات الأدوية في كندا، وكمان عندهم 4 أولاد يلي حيصيروا مليارديرية بحال توفى والدهم ووالدتهم. بالإضافة إلى أنه باري حواليه أعداء بمجال عمله، ومن أكبر الأعداء لباري هو أولاد عمه يلي بيعتبروا نفسهم إلهم حق بشركة الأدوية يلي بيمتلكها باري، وعم يطالبوه بمليار دولار. حتى انه ابن عمه يلي اسمه كيري صرح باحد المقابلات التلفزيونيه وقال انه هو كان حلمه انه يقتل ابن عمه باري ويقطع له راسه ويدحرجه بمرقب السيارات. وهذا غير الاصدقاء يلي طمعانين فيهم ومئات القضايا يلي كانت مرفوعه ضدهم بالمحاكم. ويلي بصير الاستغراب هو انه نحن لما بنسمع انه جريمه قتل انقتل فيها ملياردير ومعروف ومشهور، رح تكون الشرطه مهتمه كتير بهالقضيه ورح تعطيها الأولوية لحتى تحلها بأسرع وقت ممكن، لكن للأسف هالشي ما حصل. وهلا خلونا نرجع لقصر باري. فلما اجت الشرطة كان جوات القصر 3 هن المدبرة المنزل والجنايني وسمسارة العقارات. فابتدت الشرطة تحقق مع كل واحد من بيناته لوحده. وأول شخص بدوا باستجوابه هو مدبرة المنزل يلي هي أول شخص وصل للقصر. وصلت مدبرة المنزل للقصر في تمام الساعة 8:25 صباحا، ولاحظت عدة أشياء غريبة. لاحظت سيارة هوني اللكزس يلي كانت مركونة بجنب البيت، ولاحظت إنه فوق السيارة في تلج وكأنه السيارة ما تحركت من مكانها لأنه ما كان في علام إطارات السيارة على التلج، فهذا بيعني إنه هوني ما طلعت برات البيت من قبل بيوم. فمدبرة المنزل كانت مستغربة من هالشي، لكن قالت بجوز إنه هوني ما طلعت برات البيت وهذا الشي ممكن يكون شيء طبيعي. ولما قربت بدها تفوت على القصر لقت الجرايد موجودة ناحي الباب، فاستغربت انه لسه الجرايد موجودة على الارض، لانه هي متعودة دائما لما بتدخل على القصر بهالوقت هاد بتلاقي باري عم يشرب قهوته وماسك الجريدة تبعه وعم يقراها. فهي قالت انه
أوكي ممكن يكون باري عنده إجازة قبل بيوم ونام وتأخر بالنوم وما أخذ الجرايد، فأخذت الجريدة وفاتت من الباب الخدمة يلي على جنب البيت. وأثناء دخولها للبيت لاحظت إنه مدربة الرياضة تبع باري وهوني عم تركن سيارتها جنب البيت، وبقيت مستنيتها عند باب البيت لحتى يفوتوا سوا هن الاثنين. وبتفتح مدبرة المنزل باب البيت بس بتلاحظ انه جهاز الانذار مقفول، وهي كانت مستغربة انه ليش جهاز الانذار مقفول، لانه بالعادة اي حدا بده يدخل من باب الشقة كان جهاز الانذار بيعطي صوت وبيضل عم يعطي صوت لحتى حدا يحط الباسورد، بعدها الصوت بيوقف. فليش هالمرة هي جهاز الانذار كان واقف ومقفول؟ وكان هذا الشيء ما له طبيعي أبداً، لأنه القصر ما فيه كاميرات مراقبة لا جواته ولا براته، ولا فيه أنظمة حماية، ما فيه غير جهاز الإنذار هاد يلي موجود عند الباب الرئيسي ويلي بيطالع صوت بحال حدا دخل للقصر أو مثلاً أي حدا كسر شباك من الشبابيك تبعات القصر. وكانوا باري وهوني حريصين كل يوم قبل النوم ينتبهوا لجهاز الإنذار إنه لازم يكون شغال، وخاصة قبل النوم. فكانت مدبرة المنزل كتير مستغربة لأنه هي عم تشتغل بهالقصر من 3 سنين ولا مرة كان جهاز الإنذار مقفول. وسأل المحقق شو في أشياء غير طبيعية لاحظتيها كمان بالقصر، فقالت له إنه كانت مدربة الرياضة عم تستنى هوني وباري، فطلعت مدبرة المنزل لحتى تصحيهم من النوم. فأول غرفة دخلتها هي غرفة هوني، فلاحظت إنه هوني ما لا موجودة بالغرفة وكان سريرها مرتب وموضب كأنه ما حدا نام عليه. ولما طلعت من الغرفة ودخلت لغرفة باري كمان لاحظت إنه باري ما كان موجود بغرفته النوم، وكان السرير كمان مترتب وموضب كأنه ما حدا نام عليه. وبالعادة كان باري ينام بغرفة منفصلة عن هوني لأنه كان باري بيعاني من الأرق بالليل. واعتقدت مدبرة المنزل إنه باري وزوجته مسافرين وما خبروها، فلهيك راحت لعند مدربة الرياضة وقالت لها إنه باري وهوني مالون موجودين. فبتصرخ مدربة الرياضة من البيت وبتقرر مدبرة المنزل إنها تنظف البيت، فبتبتدي بالصالة الرئيسية وبعدين بتنتقل لحمام الضيوف، وكمان بتلاقي شيء ماله طبيعي. بتلاحظ إنه هاتف هوني يلي هو الآيفون برمي على الأرض، فبتاخده وبعدين بتحطه على طاولة الحمام وبتكمل شغلها عادي. وهلأ بنوصل للساعة 10:45 وهو الوقت يلي لازم توصل فيه السمسارة العقارية ومعها العملاء الصينيين يلي لازم يشوفوا البيت ويعملوا جولة داخله. وهون بينتهي التحقيق مع مدبرة المنزل وبينتقل المحقق للتحقيق مع وكيلة العقارات. وحكت وكيلة العقارات للمحقق إنه هي لما وصلت للقصر قالت لمدبرة المنزل إنه باري وزوجته مالهم موجودين، ففكرت إنه تلغي الدخول للقصر، لكن لما تذكرت إنه هوني كان عندها اهتمام كبير ببيع القصر بأسرع وقت، فقررت إنه تدخل للقصر هي والعملاء. وكمان قالت لهم إنه هي لاحظت أثناء التجول بالقصر لاحظت وجود الآيفون تبع هوني موجود بحمام الضيوف، وكمان لاحظت الشباك يلي كان مفتوح بغرفة المعيشة، وكمان قالت لهم على الشيء اللي شافته بحمام السباحة. وذكرت كمان للمحقق إنها طلبت من مدبرة المنزل إنها تنزل منطقة حمام السباحة، وقالت كمان إنه لاحظت إنه مدبرة المنزل كانت كتير مستغربة لأنه هوني مستحيل تنزل لمنطقة حمام السباحة لأنه كان عندها مشكلة بركبتها. وحابة أوضح لكم نقطة بهالخصوص هاد. بالنسبة لحمام السباحة كان في سلمين بيودوا لحمام السباحة، سلم عادي وسلم متعرج، فكانت هوني عندها مشاكل بالمفاصل ومشاكل بالركبة، فكان عندها صعوبة إنها تنزل سلالم أو تطلع سلالم، فلهيك كانت هوني أبدا ما تروح للمكان اللي فيه حمام السباحة. وهلا خليني أقول لكم الشرطة شو شافت بمكان الجريمة. لقت الشرطة باري وزوجته هوني قاعدين نص قاعدة قدام بعض ورجليهم ممددين بطريقة غير مريحة بالجلوس، ظهرهم لحمام سباحة ووشهم ناحية الحيط، وحوالين رقبتهم أحزمة جلدية مربوطة بالدرابزين تبع السياج الخاص بحمام السباحة. شفايفهم كان لونها أزرق وكان في دم ناشف على وجه هاني، على عكس باري اللي كان ما في أي علامة على وشه وكمان لابس النظارة تبعه. ورجليه الاثنين كانوا متشابكين فوق بعضهم مثل منحوتين الخشبيات اللي موجودين بغرفة المعيشة، وجواكيتهم نازلة لعند المرفقين تبعاتهم.
والشرطة لما شافت هذا المنظر قالوا إنه واحد من بيناتهم قتل الثاني وبعدين عمل هيك بحاله. وبعدين عملوا مؤتمر صحفي وفورا أعلنت الشرطة أمام الناس إنه الجريمة هي اللي حصلت هي جريمة قتل وانتحار. وقالوا أمام المحطات التلفزيون كمان إنه باري هو اللي قتل زوجته أولا وبعدين انتحر. وأولاد باري لما سمعوا كلام الشرطة منتشر بكل الصحف والقنوات التلفزيونية ونشرات الأخبار رفضوا رفض قاطع كل الكلام اللي قالته الشرطة ونفوه تماما. وكان موقفهم إنه هن حطوا محققين خاصين، كمان حطوا طبيب خاص لتشريح الجثث مرة تانية. وبعد تشريح الجثث أعلن الطب الشرعي إنه الوفاة حصلت قبل 36 ساعة، يعني الوفاة ما حصلت يوم الجمعة إنما حصلت الوفاة بين يوم الأربعاء وبين يوم الخميس. وكمان أعلن الطب الشرعي إنه أجسام الضحيتين ما فيه أي مواد مخدرة أو سموم. واكتشفوا كمان إنه سبب الوفاة هو كسر عظم العنق. وكمان لاحظوا إنه كأنه في شيء لافف حوالين رقبتهم هو يلي سبب الاختناق وكسر عظم العنق، وإنه أداة الجريمة ما هي الأربطة الجلدية اللي كانت موجودة حوالين رقبتهم، إنما مثل ما قلت لكم هو شيء لف حوالين رقبتهم كسر عظم الرقبة تبعهم وأدى للاختناق. وأثبتوا المحققين الخاصين إنه ما في دخول قسري للبيت ولا شيء مسروق منه، بالإضافة إنه جسم باري كان أضعف من جسم زوجته هاني. كانت هاني رياضية وكانت صحتها أفضل بكتير من صحة فباري، فمستحيل إنه يقدر باري يقتل زوجته. وكمان أثبت الطب الشرعي إنه في علامات على رقبتهم وفي كمان علامات على المعصمين تبع إيديهم، يعني كأنه في حبل كان رابط إيديهم. فالمحققين الخاصين أثبتوا للشرطة إنه الجريمة ما لا جريمة قتل وانتحار إنما جريمة قتل مزدوج. وقالت الشرطة إنه دافع الجريمة هو المال، وخصوصي لما اكتشفوا وصية باري يلي كاتبها بسطر واحد، وهو إنه كتب كل أمواله بعد وفاته لزوجته هوني، وهوني هلأ هي متوفية ماتت، فكل هالثروة هي رح تروح لأولادهم الأربعة. يعني هلأ كل ولد من أولادهم رح يورث 22 مليار دولار. وخلوني لكم إنه علاقة الأولاد مع بعضهم ما لها علاقة قوية، وحتى ما كانوا قراب من أمهم وأبوهم، وحتى إنهم لما صاروا كبار ولا واحد من بيناتهم فكر إنه يشتغل مع والده بالشركة. أكبرهم لورين اللي كانت مدربة يوغا ومستشارة صحية، وألكساندرا يلي كانت متزوجة وعندها أولاد واللي كانت أقرب وحدة لأمها وأبوها. كانت ما تهتم بالمصاري، كان كل اهتمامها إنها تجمع المال وتعمل مشاريع خيرية. وأصغرهم كيلن يلي كانت عم تخطط تعمل حفلة الزفاف تبعها واللي كان والدها هو اللي عم يمولها، وهي اللي ساعدت لخطيبها إنه يشتغل بشركة الأدوية تبع والدها. وبالفترة الأخيرة كانت علاقة كيلن مع والدها كتير متوترة، وهذا بسبب إنه كانت تاخد الفلوس الكتير من والدها وكانت تصرفها بتبذير وإسراف، حتى إنه لما كانت تعطل سيارتها كان والدها يشتري لها واحدة تانية جديدة بدل ما يصلح لها إياها. لكن آخر مرة لما تعطلت سيارتها والدها قال لها إنه ما رح أشتري لك سيارة، روحي وصلحي سيارتك، حتى إنه هو توقف إنه يعطيها أي مصروف. فكان شعورها هو إنه هي مظلومة كتير وإنه كان والدها قاسي عليها. بالنسبة للورين الأخت الكبيرة لما انسألت عن رأيها بوفاة والدها ووالدتها فكان جوابها ما له طبيعي أبدا. قالت لهم إنه هذا هو الوقت المناسب لوفاتهم، يعني إنه والدي ووالدتي كبار بالعمر وهي هن رح يموتوا بالنهاية، فهذا هو الوقت المناسب إنه يموتوا فيه. أما جوناثان فكان تصرفاته لما توفى والده ووالدته كان مرة يبكي ويصرخ ويوقع حاله على الأرض ويرمي حاله على حدا من معارفه أو أقربائه، ومرة كأنه طبيعي ولا كأنه شيء حصل. فأنا حكيت لكم عن الأولاد، فأنتوا ممكن تستخموا يعني شو رأيكم بموقف الأولاد، أو يعني حدا من بيناتهم ممكن يكون هو المجرم، أنتوا شو رأيكم؟ وهلا بعد ما حكيت لكم عن أولاد باري خليني أحكي لكم عن ابن عمه يلي اسمه كيري، ويلي مجرد أعرف إنه باري مات كانت فرحته لا توصف، حتى إنه حكى أمام أحد المحطات التلفزيونية قال إنه باري بيستحق موت أكتر من هيك وطريقة أفظع من هيك، كان بيستحق إنه القاتل يقطع له راسه ويلعب فيه. He cared about one thing:
money, making lots of it, and not caring who he destroyed, who he stepped on. I was betrayed. My cousin hurt me, and now I want to hurt him. طب شو سبب كره كيري لابن عمه باري ورغبته انه يقتله وانه يكون موته افظع من هالطريقة هي اللي مات فيها؟ هلأ كيري عنده 3 اخوات صبيان، والدهم اسمه لو وينتر، وكانوا كلياتهم بيكرهوا باري، واكتر واحد بيكرهه هو كيري نفسه. وسبب كرههم لباري هو اعتقادهم انه هن إلهم حق بشركة الأدوية يلي بيملكها باري، وإنه هو آكل حقهم وما عم يعطيهم إياه. ولهيك كيري رفع دعوى قضائية ضد باري عم يطالبه بتعويض قيمته $1 مليار. طب يا ترى شو سبب كره كيري لابن عمه باري؟ لحتى نجاوب على هذا السؤال لازم نرجع لطفولة باري. باري لما كان صغير كان ذكي وعبقري، وخصوصا كان ذكائه بمجال الرياضيات والفيزياء. والده كان عنده محل ببيع السوستات أو السحابات، فمرة من الأيام راح والده للشغل وهنيك اجته أزمة قلبية وتوفى، فاضطرت والدته لباري إنها تشتغل لحتى تعيل أسرتها لبين ما يكبروا أولادها ويحملوا عنها المسؤولية. وبسن 16 سنة دخل باري لجامعة تورنتو وتخرج منها بدرجة الدكتوراه في مجال الفيزياء الفلكية. وكان يحلم باري إنه يشتغل بناسا، وكان باري بحاجة إنه يشتغل إلى جانب دراسته، فأخده عمه لو وينتري وشغله عنده بشركته يلي كان اسمها إمباير لابس. يلي بدي أقولكم إياه إنه شركة إمباير لابس هي شركة أدوية. كان عمه يصنع الأدوية الجنيسة. شو يعني الأدوية الجنيسة؟ هلأ الأدوية الجنيسة بالمختصر بدي أقولكم إنه شركات الأدوية الكبيرة بتصنع أدوية وفي عندها براءة اختراع وفي كمان إلها علامة تجارية. فكانت شركات الأدوية الكبيرة تصنع هالأدوية ذات العلامة التجارية تبيعها للناس بأسعار مرتفعة، بينما الأدوية الجنيسة هي مفعولة نفس مفعول الأدوية اللي كانت تصنعها الشركات الأدوية الكبيرة، لكن هي بتنباع بسعر أقل للناس. فكان عمه هو اللي بيصنع الأدوية الجنيسة وكان يبيعها، فكان باري مفتون بشركة عمه، وكان مفتون كمان بالأرباح اللي كانت تحصلها شركة إمباير لابس. وفي يوم من الأيام بتموت مرت عمه لباري، وبعدها ب17 يوم بيموت لو وينتري يلي هو عمه لباري، ويلي هو كمان بيكون والده لكيري. وبيترك لو وينتري وزوجته أولادهم ال4 أيتام، لكن هن بنفس الوقت عندهم شركة ضخمة يلي هي إمباير لابس. وعمر كيري لما توفى والده كان 4 سنوات، بينما أخوه الكبير كان عمره 7 سنوات، فهن لساتهم أطفال. فالموجود هلأ بشركة إمباير لابس هو باري يلي كان عمره 22 سنة. باري كان حريص إنه الشركة هي ما تفشل وما تخسر، فحاول هو وصديقه أو هو وشريكه إنهم يقترضوا ويجمعوا أموال من أهليهم حتى يشتروا الشركة، وفعلا قدروا إنه يشتروا شركة إمباير لابس بعد 2 سنين. وطبعا باري لما اشترى شركة إمباير لابس بيعرف إنه أولاد عمه الأيتام الأطفال إلهم 20% من هالشركة هي، وبقي باري يشتغل بهالشركة هي لحد ما كبرت وكترت أرباحها، لحد ما يوم قرر باري إنه يبيع الشركة، وانباعت شركة إمباير لابس بمبلغ $2 مليون. وطبعا باري عطى أولاد عمه الأيتام حقهم من الشركة، وهو اشترى شركة تانية يلي هي اسمها أبوتكس. وكل اعتقاد أولاد عمه لباري إنه هن عندهم شركة كبيرة وضخمة كان يشتغل فيها باري، وباعها واشترى شركته اللي هي اسمها أبوتكس. فهن بيعتقدوا إنه هن إلهم حق بشركة باري اللي اسمها أبوتكس. ومرارا وتكرارا كان باري يحاول يقنع أولاد عمه إنه هو باع شركة باير لابس وعطاهم حقهم منها واشترى شركته اللي هي اسمها أبوتكس، لكن هن كانوا رافضين هالكلام هاد، وكانوا مصممين إنه هن إلهم 20% من شركة أبوتكس. والنزاع يلي
وبين باري ولاد عمه هو نزاع عائلي. أما بالنسبة للقانون فشركة أبوتكس هي ملك باري وحده، وبالرغم من أنه باري عطاهم حقهم من شركة إمباير لابس، لكن هو كان كريم معاهم وكان يعطيهم بالملايين، لكن كانت هي الملايين ما تملى عينهم. كانوا هن معتقدين أنه هن إلهم حق بشركة أبوتكس وحقهم لا يقل عن 20%، يعني حقهم بالمليارات وليس بالملايين اللي كان يعطيهم إياها باري. وهالشي خلق عداوة كبيرة بين كيري وإخواته وبين باري، لدرجة أنه كيري لما عرف بوفاة باري كان جدا سعيد ومبسوط. وجنازة باري كانت جنازة كبيرة حضرها 7500 شخص، وكانوا كلياتهم من أصحاب المناصب العليا بالدولة. واللافت للنظر أنه أثناء الجنازة جوناثان وزع على الحراس اللي واقفين بباب صالة الجنازة صورة شخص أنه ما يدخلوا أبدا للجنازة، والشخص هذا هو صديق والده يلي اسمه مارك دي أنجلو. وسبب عدم رغبة جوناثان صديق والده يحضر الجنازة هو لأنه جوناثان كان يكره فرانك، وهذا بسبب أنه كان باري يلي هو والد جوناثان يقدم مصاري كتير ودعم مالي كبير لصديقه فرانك. صديقه فرانك كان بيشتغل بيعمل عروض بمحطات التلفزيون، فكان هو بحاجة مين يدعمه ماديا، فكان باري يقدم له بالملايين مساعدات مالية. بينما جوناثان كان مديون لوالده بمبلغ قيمته 60 مليون دولار، فكان باري يضغط على ابنه انه يرد له هذا المبلغ. فالواضح انه جوناثان كان كتير متضايق من والده، انه بدل ما يضغط على فرانك من شان يرد له الملايين اللي اعطاه اياها، بالعكس كان باري عم يضغط على ابنه من شان يرد له المصاري اللي اخذه من والده يلي قيمتهم 60 مليون دولار. وهلا خليني اشرح لكم على اللي حصل يوم الجريمة من وجهة نظر الشرطة. لكن قبل ما اشرح لكم هالمعلومات هي بدي لكم انه باري وهوني لما قرروا يبيعوا القصر بمبلغ 7 مليون دولار قرروا انه يشتروا بمنطقة تانية احلى وافخم، والقصر اللي كانوا بدهم يبنوه كانت قيمته تقريبا 30 مليون دولار. فبيوم الجريمة يوم الاربعاء ب 15 ديسمبر 2017 كانت هوني وباري موجودين بالمكتب الهندسي عم يتفقوا على التصميمات يلي هن بدهم اياها بالقصر الجديد. فغادرت هوني بسيارتها اللكزس بتمام الساعة 7، طبعا غادرت المكتب الهندسي بتمام الساعة 7، بينما باري لحقها بعد ساعتين ووصل لبيته بتمام الساعة 9. نظرية الشرطة بتقول انه هاني دخلت من باب الرئيسي للشقة، وبعد ما دخلت لقت المجرم بوشها، فقعدت تهرب وتركض بالبيت لحد ما وصلت لحمام الضيوف بالصالة الرئيسية، وهنيك حاولت تتصل بالشرطة. فالمجرم لحقها ودخل لعندها على الحمام، ولما شافها عم تتصل بالشرطة ضربها على وشها، وهذا اللي بيفسر وجود الدم على وشها. واكيد لما ضربها انرمى الايفون من ايدها على الارض، وهذا السبب يلي خلى مدبرة المنزل تلاقي الايفون تبع هوني مرمي على الارض بحمام الضيوف. وقالت مدبرة المنزل انه هذا الحمام حمام الضيوف كانت هوني ما تفوته ابدا، فهذا اللي بيفسر سبب دخولها لهذا الحمام، لانها كانت عم تهرب من المجرم. وبعد ما قتلها المجرم جرى عبر السلالم ونزلها لمكان حمام السباحة. اما بالنسبة لباري فكل اللي حصل له ناح باب الكراج، فبمجرد دخل باري من الكراج هجم عليه المجرم، وهذا بيفسر سبب وقوع الاوراق وهاتفه البلاك بيري وقفازاته الجلدية. واختصارا لهالقضية هي بدي لكم انه هالعائلة هي محاطة بالاعداء بكل مكان، في كتير ناس عندهم رغبة بقتله، وكل واحد دافعه بيختلف عن الثاني. حتى شركات الأدوية الكبرى كانوا رافعين ضد باري المئات من القضايا بأروقة المحاكم، حتى انه شركة فايزر المعروفة رفعت قضية ضد باري وكسبوها، والمحكمة امرت باري يدفع تعويض لشركة فايزر قيمته 300 مليون دولار. وهلا خليني احكي لكم عن اخطاء الشرطة لما وصلوا لمكان الجريمة. لما دخلوا للقصر لقوا مدبرة المنزل كانت محتارة شو بدها تساوي ومرعوبة ومرتبكة، فابتدت تقوم بعملية تنظيف القصر. فكان هذا خطأ لما الشرطة ما منعتها، لأنه هي عم تنظف القصر ممكن تكون مسحت أي دليل من أدلة يلي بتقود لحل الجريمة. ومن أخطاء الشرطة إنها ما استجوبت حدا إلا بعد مرور 4 أيام من وقوع الجريمة.
وحتى إنه الشرطة غلطت كتير لما صرحت وقالوا بالأول إنه الجريمة هي جريمة قتل وانتحار، ولا حتى فكروا ولا خطر على بالهم إنهم يفرغوا الكاميرات الموجودة بالشارع إلا بعد مرور شهر وبعد إصرار من الجيران لما لقوا أحد الكاميرات لقطة رجل ماشي جنب بيت باري بنفس يوم الجريمة. والشرطة ما قدرت تحدد هوية الشخص لأنه ما له واضح تمام بالكاميرا، ونشرت هالمقطعات بنشرات الأخبار على وعسى يطلع حدا من الناس يتعرف عليه ويبلغ الشرطة. وكل هالكلام اللي قلت لكم إياه عن أخطاء الشرطة هي السبب بتأخير حل القضية لحد الآن. بدي لكم إنه جوناثان وأخواته قرروا إنه يهدموا القصر يلي انقتل فيه باري وزوجته، لأنه هذا القصر صار يسبب لهم ألم نفسي. وحدد جوناثان مكافأة قيمتها 35 مليون دولار لأي شخص بيعطيهم معلومات تقودهم للقبض على الفاعل. بتمنى إنه الفيديو نال إعجابكم، وكتبوا لي ضمن التعليقات رأيكم من هو القاتل يلي قتل باري وزوجته. بشوفكم إن شاء الله بقضايا جديدة. دمتم بخير والسلام عليكم.